بارك الناس اللي حضرت، الحمد لله وشكر، القادم يكون افضل. شكرا لك مناف. كابو الفريق انت. الحمد لله والشكر، هذا انجاز عظيم لنا والشعب العراقي عامه. الحمد لله والشكر، هذا الشعور ما ينوصف. الحمد لله والشكر، ان شاء الله علينا الاحتفال هسه هذا ما ينوصف، علينا بالنهائي، ناخذ النهائي ان شاء الله. حلمي جلاوي. حبيبي، الله يخليك، الله يخليك حبيبي. حسن، تعال حسن. الحمد لله والشكر، مبروك للشعب العراقي، مبروك للجمهور. الحمد لله والشكر، كانت مباراة صعبة اليوم. اعتقد المنتخب القطري من الفرق الجيدة في البطولة. يعني اعتقد اليوم كان اغلب الاوقات في المباراة يعني استحوذ على الكرة. الحمد لله والشكر، استغلينا الفرص. مبروك للناس، الشعب العراقي فرحان، وهذا الفوز نهديه الى الناس اللي توفوا في الطريق، اللي جايين كانوا من المحافظات. فاجانا الشعار قبل المباراة، فكانوا اللاعبين كانوا قدر المسؤوليه. الكل اتفق انه هذا الفوز ان شاء الله نهديه لهاي الناس اللي ارواح الناس. شكرا جلال، يلا على كيفك، كل مباراة جول. اكيد والله شيء قليل هذا، اعتقد الهدف الاول. شكرا الجمهور اللي حضر، يعني حتى بالفندق ما اعرف شلون احنا نشكرهم صراحه، حتى لو اكو ملعب بالساعة يمكن مليون يقبض. شكرا كادر التدريب وشكرا اللاعبين على المستوى اللي قدموه. يا رب ونكون خليج 25 يا رب يكون في البصره. ترى الجمهور ما يقبل الا بالكاس. ان شاء الله الكاس. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. ايمن يا بعين رجل المباراة، السلام عليكم، السلام عليكم. حبيبي، السلام. رجل المباراة مسيطر، ها مسيطر. الفوز الاهم. اسمع. اسمع. اسمع، العالم العالم، خل تسمع للموت. ايمن يا ابو طبر يصعد كله ويا القمر. شكرا شكرا ايمن، مبروك الفوز. بارك فيك، الله يحفظك. خلاص، انت وعدتنا قبل المباراة، هاي المباراة خلاص.